التجمع. نسيت نصورك يتكلم. اي الكل انا تكلمت. صور انا لحظة في الكاميرا. جاوك تاخذ فلوس وبجيب خوذ سكينة ب 14 وبربش يصدموا عليها. نلم ولاد باب جديد، عندك صحابك من باب جديد، جيب ولاد بالقصبه، ولاد الحفصيه، ولاد الربط كامل باش نجيو زعما لهنا. علاش خمجونا وقلقونا وضربوا الغاز الصباح؟ جاوين الغاز موجود في ناجل الباشا، في كل شيء، في البلايص الكل. معناتها العباد ضرت. هاكا هيجونا زعما ضربوكم في دياركم، منهم هما، من شكون منهم هما. خذوا فلوس وضربوهم ودرا شنيا وما تخافوش وانا نحن معكم. اش قلتوا لهم؟ اي باهي باهي بر على روحك، باهي باهي بر على روحك. انت واعي اللي قاعد يصير هنا معاه ولا؟ معاه قاعد يصير. معناها انتم جيتوا contre شنو؟ من اول نهار معاهم فرد دم وفرد هم وماناش مسلمين. الاربعة بتاع الصباح. ال message هذا لازم ياخذ العباد اللي ما تعرفش الحكاية هذيا. لا فما عباد خويا، ميليشيات التجمع فاطمين بيهم نحن. خويا يمشي يحرشك لك انت، ويحرش فلان ويحرش فلان ويحرش اي. واحمد ابراهيم يقولوا جماعة تونس يمدوا في الكساكس والقتال للمعتصمين فاش قام.